يا رب اللي عندها اولاد زي اولادي تشوف العذاب اشكال والوان. بصوا معذبيني وحياة ربنا، معذبيني كل يوم بالليل يأمروا عليا ان انا انزل اجيب لهم اندوم. احياتي بنزل اجيب لهم اندوم زي زي اي ام بتسمع كلام اولادها. النهارده قالوا لي لا، بتضحك على ايه؟ بتضحك على ايه انت؟ يا لهوي عيط. بس والله بهزر معاك يا لوزة، والله بهزر معاك يا قلب. بس خلاص خلاص، بس بقى خلاص، بس خلاص بقى، بس يا روحي بهزر معاك. بس النهارده بقى قالوا لي ايه يا ماما، احنا مش عايزين اندوم. عايزين ايه؟ عايزين تلبسي كده وتشيكي يا ماما وتاخدينا على التمرطش. البس الكوتشي رجلي وجعاني. تلبسي وتشيكي لنا كده يا ماما وتلبسينا ونروح النادي. نادي مين يا بنتي؟ الله يصلح حالك. الساعة كام دلوقتي؟ وحياة ربنا الساعة 11:30. نادي مين يا ماما؟ قال لي لازم تلبسي ودلوقتي هتنزلينا النادي. انا ام صالحه ولا ايه؟ المفروض اسمع كلامهم ولا ما اسمعش كلامهم؟ قولوا لي كده، اسمع كلام اولادي ولا ما اسمعش كلامهم؟ الساعه دلوقتي كام؟ الساعه 11:30. ينزلوني احمد ولميس عشان اوديهم النادي يلعبوا على الملاهي شويه. قولوا لي كده، قولوا لي كده اعمل فيكم ايه؟ ينفع انزل؟ وحياة ربنا الباب جاب تلج، الباب بره جاب تلج. الساعه 11:30. وسع الساعه 11:30. يلا نرجع تاني. يلا يا ماما الساعه 11:30. لا اهي. ممكن ظبطت نفسك ولبست وحطيت مكياج. انت ظبطتي نفسك ولبستي وحطيتي مكياج. طب وانت يا اختي؟ مش حاطه اي حاجه وانا على طبيعتي. هي على طبيعتها. والمصحف اللي فيه مخلوق في الشارع، مخلوق في الشارع. الجو برد. انا ام صالحه قولي لي كده ولا لا؟ انا ام صالحه شفتوا منزلين ازاي؟ اعمل ايه في الاولاد دي يا ناس؟ اعمل ايه فيهم؟ منزلين الساعه كام؟ الساعه 11:30. ربنا ينتجم منهم. احنا خلاص وصلنا الكافيه وجبت للميس نسكافيه وشربت القهوه بتاعتي. ماشي، دي حاجه. تاني حاجه ايه بقى بعد ده كله؟ تقول لي ايه؟ عايزه ايه يا لميس؟ عايزه تاكلي ايه؟ انت تاكلي الشوك. حياة ربنا عايزه تاكلي فسيخ وبطروخ رنج. اعمل ايه انا؟ قولوا لي كده اعمل ايه؟ انتم على وشي ولا انتم على خدودي ولا انتم على ايه بالظبط؟ انا تعبت يا جماعه. انا امي مش صالحه ان انا بسمع كلام اولادي ولا ايه بالظبط؟ ان هم ينزلوني الساعه 11:30 من البيت ودلوقتي الساعه 12 هروح اوديهم كافيه ويرجعوا عايزين ياكلوا رنجه في مطعم. طب اعمل ايه فيهم يا ولاد؟ افتحي. اعمل ايه فيهم؟ قولوا لي كده. افتحي. ان شاء الله يتفتح راس امك. وصلنا المطعم بعد ايه؟ بعد تعب وشكل. ولا مستني. لا انا عايزه فسيخ. وفي الاخر نوصل المطعم وما يطلعش ما فيهوش غير رنجه بس واسماك، ما فيهوش فسيخ ولا في بطاريق. وانا هموت واكل بطاريق. قولوا لي يا جماعه مطعم ان انا اروح اكل فيه بطاريق. هموت وامسك البطروخ كده بايدي كده واموت اكل كده. بصوا هموت واكل بطروخ. هتاكلوا ايه يا لميس؟ انا عايزه اكل بطروخ. حرام عليهم، انا اطخر المشوار ده كله في الاخر يقولوا ليه مفيش بطاريخ. اصبر يا احمد. بعد لما نروح المطعم عشان ناكل فسيخ وبطاريخ نطلع من المطعم نجيب اكل معانا في العربيه وناكل في العربيه. دي كلها بسبب البطاريخ يا جماعه. انا هموت واكل بطاريخ. قلت لكم هموت واكل فسيخ
اكلت الفسيخ معاكم في اللايف. الوقت انا هموت واكل ايه بقى؟ بطاريخ. انا عايزه بطاريخ. بصوا يا مش نايمه على رجلي، نامت، واحمد عمال ناكل بطاطس رز وفراخ. انا عايزه اكل بطاريخ. لو مش اكلتوني بطاريخ هفضحكوا. شفتوا اكلة الفسيخ اللي فتحنا عليها لايف دي؟ هفضحكوا زيها كده. انا عايزه بطاريخ. دي اخرة وحياة ربنا، دي اخرة اللي بتسمع كلام عيالها. خش المطعم وفي الاخر بعد ما تجيب الاكل يقولوا لي مش فيه، بعد ما اطلب ايه القرصة دي؟ انا عايزه اعرف ده حتة بانيه جلال الدين يا كفرة. دي كلها حلوة، دي كلها حتة بانيه، دي كلها حتة بانيه. عارفين جامع السيدة زينب؟ تعالى يا احمد هنا، تعالى يا احمد هنا. كان نفسي ادخل اصلي فيه والله العظيم. شوفوا جماله.